يما. ها. اليوم عيد ميلاد ابوي. إيه. اريد اسوي له مفاجاة. إيه، كلها خوش راح ضام أسوي. عندك 500,000. إيه. طلعي لي اياهن، خلي اسوي له عيد ميلاد واجيب له هديه. لا لا لا، 500 ما كاملات. بعد انا ما كذب عليك. شنو؟ اجت خالتك إيه؟ وقالت اريد امشي لبيتنا، خي اريد اروح اشتري حلويات، رحت وياها قامت تشتري تشتري صار 250. 250 حلويات؟ اي. كون قنقر يكون من الغضروف. ليش؟ 250 حلويات مشتري من لو عليها. فلوسي 250 حلويات. اي، شو اسوي؟ استحي بعد انا اقول لها ما شو عندي. اشتريت 250؟ وخذت زنود الست. زنود الست على هذا شكلها، انا على هذا شكلها شوارب طلال ما اكل. على كيفك على شكل كيفك. شرشوب هسه. لا، بقول لك لا تعيب عليها. ما معيب عليها، هم بقى 250 وين؟ وقالت خي دجاج، صار لنا هواي ما ماكلين دجاج، اريد دجاجات. يا حظ وقلها مثل الطعم ما تغير، كان هو الدجاج يتغير طعمه. اي، بعد يجوز انه عندنا بالبصرة يتغير. على هذا الدجاج اللي اشتريته. إيه؟ كون يا رب. آه. كون هاي شو يسموها هاي اللي هنا؟ لا تدعي. كون معران اصفر ما شو اسمه هذا، كون حتى لا تدعي. نظارات ما لبسه. لا تدعي ولك، لا تدعي نموني. 500.